مثل لمبة ولع الرواد. الله يرزقكم ويرزق منكم. أهلا وسهلا. نحن الرواد كما ترى، لا أموالا تمطرنا ذهبا، لا أموالا تنبت أرض فرصا، لكننا نملك حلما شغفا هدفا وطموحا رغم العثرات ملكنا صبرا. نحن الرواد كما ترى، لم يكن اليأس خيار، فشلنا مرارا لا ولن نيأس. مال وجهد ووقت بفكر جديد وأمل، جنينا استقلالا ماليا من شغف صار عمل، رأينا ثمة مشكلة صرنا حلا، بالاقتصاد خلقنا فرصا صارت مهانا. نحن الرواد كما ترى، لم يكن اليأس خيار، فشلنا مرارا لا ولن نيأس. نحن الرواد كما ترى. من دا الجراج أول طالبين سمعوا كلام الدكتور فريدريك، هيولت وباكر. يلا بهاميس يلا. سيليكون فالي معروف الكل عملي، فكاوست قاعدين يوفروا ايكو سيستم للستارت ابس من كل انحاء العالم. واو يا سلام، اهلا وسهلا. النجاح هي يمكن محاولة فاشلة متكررة. ليش الناس تقدر تسوي أشياء كبيرة من بدايات صغيرة وأنا لا؟ لو بتحل مشكلة كبيرة، مشكلة الناس بتعيشها كل يوم، ده أحسن بزنس ممكن تعمله. الجيل الحالي هو جيل ريادة الأعمال، اللي هم يسموهم جنريشن زي. هذول اللي أعمارهم اليوم من 10 إلى 25 سنة. هذول شخصياتهم كده يعني مواكبة وموائمة لفكرة الانتربرنورشيب والستارت ابس وريادة الأعمال، لأنه بطبيعتهم مغامرين أكثر، يبقوا استقلالية أكثر. وحنلاقي أنه عدد رواد الأعمال في هذا العمر في تزايد. خلينا نشوف خريطة أمريكا، شوفوا أصغر رواد الأعمال الموجودين في الولايات المختلفة اللي في أمريكا. فمثلا فيرجينيا أصغر رائد أعمال فيه عمره 9 سنين، كاليفورنيا 12 سنة، لويزيانا 7 سنوات. تخيل رواد أعمال عمرهم 19 سنين بيأسسوا شركات مبيعاتها بالملايين. ليه؟ لأنه هذا الجنريشن، لا نقارن ال9 سنين اليوم بال9 سنين حق أيامنا اللي قاعد تفرج على الجراندايزر. فرق كبير. أبو 9 سنين اليوم قادر ذهنياً بسبب الإنترنت واطلاعه، يعني العالم مختلف تماماً، قادر إنه يأسس شركة. نوريكم مثال، نموذج من نماذج الانتربرنورز الأطفال في أمريكا. لقيناهم زولي بوبس. إلينا كان عمرها 7 سنين، راحت البنك مع أبوها، التلر أداها كده لولي بوب مصاصة، فأبوها قال لها ما هو كويس للأسنان، مصاصات كلها شجر. فقالت له ليه ما نسوي لولي بوب مفيدة للأسنان؟ ومنها نشأت فكرة زولي بوبس، زيرو شجر، ما فيها سكر، وفيها مواد تقتل البكتيريا المسببة لتسوس الأسنان. She's the youngest person to ever land the cover of Entrepreneur magazine. This girl is absolutely amazing. My name's Lena Morse. I'm 14 years old. I'm the CEO of Zally Candy. وبالتالي يعني لولي بوب صحي. ندوق توم. Yeah? more sugar. It needs more sugar. يبغى سكر كثير. يعني yeah, it's less sugar than the usual. Also remember the guilt-free part. Guilt-free part. It improved taste. Good having this. I feel good. اليوم الشركة بتبيع في أكثر من 25,000 محل، بدأوا يصدروا تخيل للصين، لكوريا، لفرنسا، كل ده من فكرة من بنت كان عمرها 7 سنين. أهم شيء في القصة دي أنه الأهل يدعموا أفكار وطموح الأطفال، ما يكبتوا أفكارهم، يدعموهم مو يكبتوهم، يشجعوهم مو يحبطوهم. جيد؟ أوكي؟ ونفتكر القصة دي. علي
شاب عربي كان جالس كده في الجيم بسوي رياضة، لاحظ أنه الجيم ده صار له 100 سنة ما تغير، نفس الفكرة، دمبلز، أوزان، حديد، 100 سنة ما استخدموا أي نوع من أنواع التكنولوجي الحديث. هي أهلا وسهلا أستاذ رائد. إيش الاختراع ده؟ هذا اختراع من شاب عربي اسمه علي. أستاذ علي أهلا وسهلا، كيف الحال؟ الحمد لله everything is well. Thank you for having me. والجهاز اسمه تونل. تخيل جيم أو فتنس سنتر 100,000 قدم كله مصغر يركب بهاي الآلة. وين وز اللمبة ولعت؟ اللمبة اديني اللمبة يا علي. My background is in technology, designing computer chips, but the truth is my health was a complete disaster. One morning I was at the gym. ففكر وطلع بجهاز، هو جيم كامل يعني من الشولدر للرجل. هذا الجهاز بيستخدم الاي اي الارتفيشال انتليجنس عشان يخصص التمرين ليك انت. الجهاز ده هو بنفسه بيعرف ايش الاوزان اللي تحتاجها، بيسوي لك 4 تمارين اساسيه لكل عضلات الجسم، يعرف قوتك وبالتالي هو يحدد لك الأوزان، وبعدين يحدد لك الأوزان مع تطورك عبر التدريب عبر الأشهر، هو اللي يزود ينقص بناء على تحسنك. هذا أول تمرين، هتضغط هنا يديك الوزن، بعدين هذا ثاني تمرين، ثالث تمرين، رابع تمرين عضلات الرجل. كده سوينا الاسسمنت لكل عضلات الجسم. الان اكثر من 200 اكسرسايز في الجهاز. طبعا الحلو انه يعد لك هو خلاص، حتى لو انت لخبطت في العد هو بديل كامل عن الجيم، وايضا بديل كامل عن المدرب. فلو الحركه اللي قاعد تسويها غلط، سريع، بطيء، هو مدرب يعني شخصي قاعد يصلح لي الحركه حقتي. الحين شوف raise your hand slower، ارفع يدك بشكل ابطأ. لاحظ اني بطلع بسرعه. طبعا في ميزه هنا سيفتي، نعرف كثير ناس من البنش بريس هذا بحط وزن ثقيل ما مع احد وراه ممكن يعلق هنا، فلو علقت هنا انت دحين هو ممكن لو سويت كده خلاص فهم انه في شيء غلط فخلاص شال الوزن تماما. فهذا برضه سيفتي فيتشر، كانه عندك سبوتر معاك، كانه عندك مدرب شخصي معاك. فدحين شوفوا حبين كاني تعبان ماني قادر اشيل، خفف الوزن. رهيب مرة رهيب. It was hundreds of rejections. You got hundreds of rejections? 350 meetings and got 2 investors who were interested at the end of it. Wow. 2 out of 350. أكثر من 350 مرة أتقال له لا. ليه؟ لأنه فكرته مرة غريبة، ورواد الأعمال عادة بيشوفوا أشياء ما في أحد غيرهم شايفها، ومقتنعين بمستقبل لا يراه غيرهم. المميز فيهم أنهم بيستخدموا النوز لتحسين المنتج حقهم إلى ما تيجي اليس، والله يوفقك ويرزقك ويرزق منك بإذن الله. خلينا نشوف مثال كيف اللمبة بتولع عند رواد الأعمال. مستر كامبراد سنة 1955 في السويد، عنده طاولة كبيرة يبغى يحطها في السيارة، ما هو قادر يحطها، أحبط، كسر رجولها. هنا جاته اللمبة أنه يسوي عفش مفكك يسهل وضعه في الصندوق، وبالتالي سهل الواحد يحطه في السيارة وينقل. هذه كانت اللمبة لشركة آيكيا، شركة اليوم مبيعاتها أكثر من 45 مليار دولار، ويزور متاجرهم أكثر من 800 مليون زائر سنوياً. 2 مليار زائر لموقعهم في الإنترنت. إيكيا اليوم بيوظفوا أكثر من 225 ألف موظف، هي رابع أكبر شركة تجزئة في العالم. كل ده من فكرة. ستارت اب مصرية بتصدر 400 ألف تيشرت من مصر لأمريكا، بس مو أي تيشرت. أنتم مين وإيش المنتج حقكم؟ We call ourselves tech wear brand. قاعدين يسووا disruption في ما يسمى بالتك وير أو الملابس الرياضية باستخدام التكنولوجي. عندنا هدوم بتشيل من العرق ما بتبينش العرق، عندنا هدوم بتسقع من درجة حرارة، بتبرد من درجة حرارة جسمك، عندنا هدوم متعالجه انتي بكتيريا عشان ما تعملش روايح، وعندنا طبعا الهدوم اللي احنا هنطلع بيها بتتابع البيهيفير بتاع القلب. فانتوا ملابس باستخدام التقنيه لتحسين حياه الانسان. بالظبط. شكرا ان حضرتك سلوجن. هذه عينه نموذج. اول حاجه بدانا بيها الهيدروفوبيك. انا عاجبني الاسم هيدروفوبيك. فوبيا من المويه. طب حط جيبوا كمان بالله عشان نميل ونلعب ونتأكد. بتأكد أنا حب الاختبار يكون سليم.
فهذه بحيرة الهيدروفوبيك. شوفوا هذا الفرق، هذا يوضح الفرق باختصار. بالضبط. طب ما تسوي جزم سيجما فيت، ما نعمل كده. خلصونا من المنظر ده. احنا على حس امريكا وعلى حس مصر ابتدينا نتشير جدا. احنا الرابع في مصر والاول على لوكال. الهدف النهائي ايش؟ من اول اها مومنت احنا عارفين احنا هنبقى يونيكورن. تبغوا تصيروا يونيكورن. باصين عليها جدا عشان هدفنا الاوحد والاكبر ان احنا نبقى في المهمه بتاعه المريخ اللي بعد 10 سنين للبني ادم. طبعا احنا نسمع كلام زي ده اليوم نقول احنا فين اصلا وفين المريخ وفين هذه ميزه موجوده عند رواد الاعمال، دائما يشوفوا شيء 99% من المجتمع يقول هذا مستحيل يحصل او ما حيحصل، فهذه موجوده ايضا في الدي ان اي حقهم، في تركيبتهم، في تكوينهم، انهم يقدروا يشوفوا اللي غيرهم ما يقدروا يشوفوا، يقدروا يحلموا اللي غيرهم ما يقدروا يحلموا فيه، يكون عندهم امل بينما الباقي كله محبط ومتشائم. والله يرزقكم ان شاء الله ويرزق منكم. امين يا رب. ان شاء الله. تحياتي. شكرا. استاذ عمر، استاذ اسلام، استاذ نبيل. سيجما فيت. التطويرات الكبيره اللي حصلت في العالم العربي في رياده الاعمال تبان عن طريق النظر الى ترتيبنا في المؤشرات. الاندكس، في اندكس متخصص في تقييم الدول من ناحية حالة ريادة الأعمال فيها، الإيكو سيستم الموجود. فحنلاقي مثلا السعودية ترتيبها عام 2018 في مؤشر حالة ريادة الأعمال كان 41، في 2021 ارتفع إلى الرابع، يعني إحنا اليوم الرابع عالمياً في الاندكس ده من ناحية الايكو سيستم في الترويج لريادة الأعمال. اليوم في التوب 10 في 3 دول عربية، الإمارات، السعودية، قطر، من أفضل الدول في العالم. فهذا التحسين اللي صار في كذا دولة يعطي أمل للمنطقة العربية بالكامل، ونتمنى أنه اليوم 3 دول في التوب 10، السنوات الجاية نشوف 5 و6 و7 دول عربية من التوب 10 في هذا المؤشر. وزارة الاقتصاد الرقمي فهمنا أنه موضوع مهم، ولكن الريادة، وزارة للريادة أدرك الجميع أن الريادة أصبحت أكثر القطاعات نمواً في الاقتصاد العربي، وهذا القطاع اللي فعلياً أنت محتاج تعطيه القليل بس بالعائد كبير. جميل. سواء كان على الوظائف أو على الاقتصاد. واحدة من أهم أساليب إخراج العالم العربي من المشاكل اللي هو فيها ريادة الأعمال. الحكومات ما حتقدر توفر وظائف زي ما كانت توفر وظائف في السابق، وفعلياً النمو الاقتصادي يعتمد على قوة القطاع الخاص أكثر ما يعتمد القطاع العام. ممكن هذه الشركات تحتاج تشريع ودعم، الدعم والتشريع حيجي من الحكومات، وبالتالي تخصيص وزارة أو هيئة مخصصة لدعم هذا القطاع أساسي جدا لحل المشاكل الموجودة عندنا. بيحتاج لمهارات وطاقات بشرية. أظن شاف تصوير حب يساهم. إن شاء الله أشوف وزارة الريادة في كل العالم العربي، مو بس في الأردن. ده من أهم العناصر في موضوع الستارت ابس التمويل. 38% من الستارت ابس تفشل لعدم وجود تمويل كافي، فلوس كاش. لما ما يكون في كاش الشركة تفلس. وبالتالي إيش هي مراحل التمويل؟ أول مرحلة من مراحل التمويل ما يسمى بالبوت سترابينج. بوت سترابينج يعني عندك بوت بتربطه بنفسك، اللي هي فلوس تجيبها من نفسك، من أهلك، الأصدقاء، الأقارب. 75% من الشركات الناشئة تبدأ بكده، فلوس كده من اللي حواليك. المرحلة الثانية الانجل انفسترز، المستثمرين الملائكيين. ليه اسمهم ملائكيين؟ لأنهم دول زي الملاك كده، بيستثمروا ثقة فيك بس ما بيتدخلوا في البزنس، بياخدوا نسبة من الشركة، بيدعموك ماليا بس ما بيتدخلوا. ملائكة، الانجل انفسترز. بعدين يجوا المستثمرين المغامرين، الفنتشر كابيتاليست. هذول ناس مغامرين بيجوا بيضخوا فلوس في الشركة، ولكن بيصير لهم دور في الإدارة بسبب خبرتهم، بيتدخلوا في تطوير الشركة وتكبيرها. Spare.com. عيد paywithspare.com. paywithspare.com. اوكي انت خبير، ده تدخل على الموقع بتاعهم بقى. سوار الكتروني، بريسلت، الولاد بيلبسوه على ايديهم، بديل للمصروف، بيستعملوه انهم يعملوا اي عمليات شراء في الحرم المدرسي، وبيساعد اولياء الامور ان هم يتابعوا النيوتريشن والاكل، يتاكد ان ابنه بياكل بشكل صحي. لقي انه والله في مشكله، في لعبكه كده في موضوع المقصف اللي هو الكانتين في المدارس. الاولاد لما يروحوا يشتروا بتبادلوا الفلوس، المصروف، الولد ضيع فلوسه، كم صرفت اليوم، شغله يعني. فعمل اسوره وتطبيق، الأهل يصيروا يحطوا في الإسورة فلوس، يعني يشرجوه عن طريق التطبيق، ويصير يشتري الولد عن طريق الإسورة دي في المقصف. يا سلام، وخلصنا كده؟ ما فيش جنيهات، ما فيش كاش، ما فيش فلوس؟ مفيش. يا سلام.
اهلا يا كريم، شكرا جزيلا. تفضل. مع السلامة. مع السلامه. مالك انت جيت تتفرج علينا بس وتمشي؟ لا سيبها فوق. سايبها فوق عشان ما تضيعش. مهم لانه لو ضاعت مشكله بقى. مالك، فرصه سعيده. وسهلا. جميل. احنا بنعمل موضوع الاكل والشرب في المقصف، وفي نفس الوقت تتبع الحضور والخروج من المدرسه عن طريق الاب. بالظبط. ولي الامر يبقى متابع حياه ابنه يعني، وهو بعد ما يخرج من البيت لحد ما يرجع تاني. من السعودية. من السعوديه في مصر في القاهره. خليج العرب. بس هلا. ايوه. بس هلا. يلا بسم الله. يعني نعمل اهلا وسهلا. انت عايزه تطلبي؟ لا انا نسيت البريسلت في البيت، فممكن اخد البريسلت بتاعتك؟ ممكن تاخذي البريسلت بتاعتي. تفضلي. حاضر. تفضل. يلا. ايوه هي طلبت 5. خلاص. واحد تونة سالد. تمام. وواحد من دول. طب انت دلوقتي حضرتك عندك حساسيه من التونه؟ ميزه مره مهمه انه يقدروا يحطوا في التطبيق انه الولد لو عنده حساسيه من اكل معين ما يسمح له المقصف انه يشتري من اكله معينه، يعني مثلا عنده حساسيه من التونه، فلو راح الولد طلب تونه ساندويتش السيستم ما حيوافق. صباح الظهر بالليل. صباح الظهر بالليل. ايوه هي دي صباح الظهر بالليل. الله يرزقكم ويرزق منكم. ابو حميد سبير. طيب ايش النهايه؟ ايش المآلات لهذه الشركات لما تكبر؟ في كذا اكزيت استراتيجي، ما يسمى باستراتيجيه الخروج من الشركات لما تكبر. واحده من الاكزيت استراتيجيز اللي يسمى بالاكويزيشنز، انه الشركه تنجح وتكبر لدرجه انه شركه ثانيه اكبر منها تشتريها، تستحوذ عليها. اول صفقه كبيره في العالم العربي كانت استحواذ ياهو على شركه مكتوب ب$85 مليون. امازون استحوذوا على سوق.com ب$650 مليون. كريم صارت شركة يونيكورن وشركة مليارية. أوبر اشتروهم ب$3.5 مليار. لاحظوا كيف الأرقام قاعدة تزيد سنة عن سنة. ففكرة أن الشركات هذه تكبر وبعدين شركة تانية تستحوذ عليها، هذه واحدة من استراتيجيات الإكزيتس أو الخروج، ولكنها مو الاستراتيجية الوحيدة، في طرق تانية من ضمنها انه الشركه تروح IPO. ايش يعني IPO؟ يعني الشركه تكبر بعدين تصير شركه مساهمه في سوق التداول المالي، سواء الداخلي في البلاد العربيه او في العالم بشكل عام. من ذلك مثلا شركه جاهز اللي هي حق الطلبات، مؤخرا واحنا بنصور دحين قبل 2-3 صارت موجوده في سوق الاسهم السعوديه. الاستراتيجيه الثالثه انه ما تسوي اكزيت اصلا، انه تبقي هذه الشركه في العائله وتفضل family business. You preserve the wealth within the family. تحافظ على الثروة في العائلة. مين المتميزين في الموضوع ده؟ ألمانيا. الشركات العائلية الألمانية قصة لوحدها، وبالتالي كان لازم نروح لألمانيا. شركة بريم من أقدم الشركات في ألمانيا. تتوقعوا كذا كم عمرها؟ توقع كذا. It's close to 500 years old. 500 years old. من 1500. طيب السؤال دحين الجيل الجديد حق عيلة بريم ده الجيل رقم كم؟ Company wise 6th generation. واو. الجيل ال16 من نفس العيلة، نفس الشركة، نفس المكان، من 1500. المقولة في موضوع الشركات العائلية إنه first generation builds it. الجيل الأول يبني الشركة. second generation enjoys it. الجيل الثاني يستمتع بنجاح الشركة. third generation destroys it. الجيل الثالث يدمر الشركة. فعادة الإحصاءات أنه نسبة كبيرة من الشركات العائلية على الجيل الثالث تتدمر. فإيش السر؟ إيش السر حق شركة بريم؟ So this is like some kind of family vision or mission statement. Family mission statement. It is till today. من سنة 1550 under God's law، يعني تحت قوانين الله. المفتاح هذا مفتاح للجنة، وهذا يعبر عن قصة في الإنجيل عن فكرة أنه لو اتبعت تعاليم الله you will prosper، يعني ستنجح. هذا كريستيان الجيل الرابع من عائلة بريم، وهذا ويليام
الجيل ال11 وهذا هانز الجيل ال13. هانز هو اللي اخترع في وقتها كان شيء يعني مرة رهيب اللي هي الأزارير اللي إلى الآن بنستخدمها. سببه الأستاذ هانز بريم، هذا قبره. حتلاحظوا هنا رسالة العيلة اللي تكلمنا عنها، هذا المفتاح وهذه الرسمة تبين كيف أن الرسالة موجودة في حياة هذه العيلة من ولادتهم إلى مماتهم. فأهم سر عندهم فكرة أنه العائلة عندها رسالة، فمهم دائما الفاميلي بيزنسز يكون عندهم مبادئ أساسية أعلى وأهم وأقوى أثرها من الخلافات، عشان لما تحصل خلافات يرجعوا للرسالة. If you find the right page, maybe you find the Arabic one. There are too many books, I couldn't find it. Okay, we'll look for it. طبعا لما رحنا الاركايف حقهم بتقول لي احنا كنا نبيع لمصر مسامير ودبابيس ومن 1840، فقعدنا ندور على الباكيجينج اللي سووه للشركة في مصر. Did we see this or did we see this? ay. Still looking for the Arabic. Yeah. I know there are, but it's too complicated now. أها. We found it. لقينا العربي. تعال. Yes. Alexandria. ها. Look here. Yes. Okay. واو. خلاص كنت حقفل والله خلصنا. تعال. Can I put it here? Yes, of course you can. تعال. جورج وإلياس جناوي وشركائهم، شارع شريف باشا 20 بالإسكندرية. واو. That's amazing. فهذا كان الغلاف، كان الناس يشتروه في القاهرة كده. التريد مارك حقهم الأهرام. ياي. That's so good. مرة أحب التاريخ. متحمسين معي ولا أنا الوحيد اللي متحمس؟ يعني مهما حسبها ويليام هذا اللي كان هنا سنة 1550 أنه الشركة هتستمر 500 سنة، وحيجي واحد زي سنة 2022 يتكلم عنها ويتكلم مع حفيده الرقم 16. We have a saying in the Quran that when God wants to give someone a blessing يعني it's in Arabic يرزقه من حيث لا يحتسب. So he gives him money or prosperity from ways that he can never calculate. Yes. As much as he calculates, as much as he plans, it will come bigger than his biggest calculation. Yes, it is. So I think this is a demonstration of this. He could not even dream of it. Yes. تبغوا تعرفوا كيف ممكن ريادة الأعمال والانتربرينورشيب تقلب كيان شعب أو دولة أو مدينة بالكامل؟ مثال قرية شينزن، شوفوها كده شكلها في السبعينات، قرية بدائية جدا ما فيها أي تكنولوجي، ما فيها تكنولوجيا، يعني قرية بسيطة جدا. حجمها كان يعادل سنترال بارك في نيويورك. قررت الصين أنه تستثمر في هذا المكان وتحوله إلى سيليكون فالي الصين، يعني تصير هي المكان الهب حق ريادة الأعمال والستارت ابس والشركات الناشئة، فاستثمرت فيها. فشوفوا إيش صار. أولا شوفوا الصور قبل وبعد حقة القرية كيف كانت وكيف صارت. مساحة كانت قد سنترال بارك في نيويورك، أصبحت مساحتها 3 أضعاف نيويورك. صادرات القرية كانت تصدر 10 مليون دولار، صارت تصدر 244 مليار دولار، يعني 10,000 ضعف تقريبا. بالتالي المدينة هذه صارت ثاني أكبر ميناء في العالم لمدة 5 سنوات متتالية. شوفوا هذه كلها التغييرات اللي قاعد أذكرها ليه؟ لأنهم ركزوا على خلق بيئة ريادة الأعمال. طيب هذا إيش فائدته للعالم العربي؟ فائدته أنه نقدر اليوم نتخيل، يصير عندنا أمل. يعني تشوف قرية مليانة قرى في العالم العربي، هل ممكن تتخيلوا قرية تصبح بعد 20-30 سنة تاني أكبر ميناء في العالم؟ زي ما الصين سوتها ممكن أي دولة في العالم العربي تسويها. فإحنا لما نضرب هذه الأمثلة نضربها علشان نروج ونحفز ونبين أنه في أمل عبر الترويج لثقافة ريادة الأعمال. قلنا ناخذ بريك ونلعب مع الشلة. أنت متأكد من الحركة اللي دوبك سويتها دي؟ لا. أوكي. الله عليك أبو سلطان. آن الأوان ننسى اللي كان، حنتمم البيعة. السلام عليكم. يا أهلا وسهلا. الله يزيد الإحسان في العالم. المركز الأول مناقشات حامية. الحين أنا حدخل وأخمس، بنغير الواقع. موضوع إيش موضوعكم؟ 1000 كلمة فقط. مبروك خلصت. يا سلام. متى اللمبة ولا الرواد؟
الله يرزقكم ويرزق منكم. أهلا وسهلا. نحن الرواد كما ترى، لا لا أموالا تمطرنا ذهبا، لا لا أموالا تنبت أرض فرصا، لكننا نملك حلما شغفا هدفا وطموحا رغم العثرات ملكنا صبرا. نحن الرواد كما ترى، لم يكن اليأس خيار، فشلنا مرارا لا ولم ولن نيأس. مال وجهد ووقت بفكر جديد وأمل، جنينا استقلالا ماليا من شغف صار عمل، رأينا ثمة مشكلة صرنا حلا، بالاقتصاد خلقنا فرصا صارت مهانا. نحن الرواد كما ترى، لم يكن اليأس خيار، فشلنا مرارا لا ولم ولن نيأس. نحن الرواد كما ترى.